الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. الذي معناه الحياة المثالية. لقد ابتليت بهذه الأمانة. أنصار السيد القحطاني أن يبيعوا أنفسهم. علمت أني وزير الإمام المهدي من تواصله معي يختارهم من دونه على الإطلاق. إمام مهدي. هذا الجزء الثالث والأخير من سلسلة قراصنة الدين، بس قبل ما نبدي شوفوا هاي الأرقام. تأسيس هاي الحركات وسط بيئة فقيرة ماديا وبسيطة معلوماتيا أمر كلش سهل. 2-3 أضعاف عقل يجوك عن قناعة، و100-200 يجوك بفلوس. يعني إذا نحسبها حساب عرب، خلي نفترض الحركة الوحدة تكلف $1,000,000 بتنظيمها ومقراتها وتمويلها إلى آخره. $1,000,000 على 125 عراقي يساوي 1,250,000,000. اليخت البحري لأمير محمد بن سلمان قيمته $550,000,000. يعني بس هذا المشحوف البحري فلوسه تمول 550 حركة منحرفة. بس مو هذا المهم، لأن تبقى هاي الحالات مهما كثرت أقلية شاذة. والقضية مو بس فلوس، أكو مصدات حماية موجودة بنسيجنا الديني وما تتأثر بوزن الأرض دولارات. بس المهم هذا التوالد والتكاثر للدعاوى الباطلة يستهدف 3 أمور. 1. تأزيم الأجواء. كل دعوة تظهر لازم تضرب الدعوة الثانية. أتباع الثانية ما يسكتون على الأولى، والثالثة نفس الشيء، والرابعة فوقهم، والخامسة عليهم. كلما دخلت أمة لعنت أختها. مو بس الحركات الباطلة، أكو حتى فضائيات باطلة شغلها من الصبح لليل سب وشتم وتسقيط بالعلماء. وبالتراكم السلبي يتحول جو التدين وعقيدة الانتظار إلى جو متأزم ومليان بالصراعات وبيئة طاردة. يعني الشاب اللي ما يتحمل راح يقول والله دخنة، يوميا طالع لنا واحد وأهل الدين ما متصافين، وتاليها ينزل حاله بصفحته يشعر بخيبة الأمل ويدير وجهه ويروح. 2. استهلاك المعتقد. من كنا صغار كانوا أهلنا ما يسهرون على الفيسبوك، فالحمد لله حصلنا منهم كم قصة حلوة قبل النوم. واحدة منها عن ذاك راعي الغنم اللي كان يطلع بنعجاته لأطراف القرية، شقد قديمة. ويوم من الأيام كان ضايج وحب يتسلى ويضحك على أهل القرية وصاح ذيب ذيب، والتمت الناس طلع الشاقة. ثاني يوم هم صاح ذيب ذيب والتمت الناس ونفس المقلب. ثالث يوم اجى الذيب فعلا وبدأ يهاجم الغنم، وصاح الراعي 1000 مرة وما حد فزع له لأن ورقته احترقت. انت شاب مشاعرك حارة وتحب إمامك، بس ما عندك معرفة صحيحة عن القضية المهدوية. فيطلع واحد ويقول أنا سفير الإمام، ورأسا تصدق، بعدين تنصدم ويطلع نصاب. هاي الصدمة شقد تستهلك من عقيدتك. يطلع نصاب ثاني وهم تصدق، وبعدين يبين مثل قبله. وبهالطريقة يخلوك تشكك بكل شيء وتبدأ عقيدتك بالإمام تضعف تدريجيا. 3. استنزاف الجهد. العالم اليوم يفتقر للعدل الاجتماعي، وهنا إذا يتم تعريف دولة العدل الإلهي الحتمية للعالم بطريقة جيدة، هواي ناس راح تفهم حقيقة مشروع أهل البيت. تجي لعبة التكاثر المستمر للحركات المنحرفة حتى تشوش على جهود العلماء والمفكرين. يعني يردون الحوزة تبقى مشغولة باستنقاذ عقول الشباب وما تطرح أفكار المعصومين وظروف هادئة وطبيعية. يعني بصريح العبارة أفكار أهل البيت بحالة تمدد عالمي، وأكو جهات شغلها تكافح هذا التمدد، وكلنا نعرف أفضل طريقة هي ضرب خصمك من الداخل. لذلك تلاحظون السيد السيستاني يتحرك باستراتيجية مضادة لهاي الأهداف الثلاثة. من جهة يكتب للناس رسالة مفصلة تبين علامات أهل الباطل وشلون نكشفهم، حاول تقراها إذا بعدك مشايفة. ويهيئ مراكز تخصصية للرد على الحركات الضالة. ومن جهة يطلب من هاي المراكز العمل بهدوء وحكمة حتى لا نحقق أهداف الآخرين البعيدة بتأزيم الأجواء واستهلاك المعتقد واستنزاف الجهد، وتكون الضحية شبابنا. وهسه يا أصدقائي نجي لآخر نموذجين اختاريناهم من بين عشرات طلعت وراح تطلع بالمستقبل بسلسلة قراصنة الدين. السادس ضياء عبد الزهرة القرعاوي، يلقبونه لقمة القاضي. لا من السماء، لا قاضي السماء. مواليد عام 1967،
وخريج أكاديمية الفنون الجميلة قسم الموسيقى، ما له أي علاقة بالدين والإمام المهدي. أحد أصدقائه مقيم بهولندا صرح لجريدة الشرق الأوسط: كان يمسك العود ويغني لنا ويقول سأصبح مطربا مشهورا، لكن ببركة الحملة الإيمانية للقائد صدام بالتسعينات صار ضياء القرعاوي يا صلاة النبي على الورع والتقوى. وبعام 1994 سافر لمجموعة دول، وبعد رجوعه للعراق بدأ يشتري مزارع بمنطقة الزرقاء شمال النجف، ويجمع الناس حول كنوات أولى لتأسيس جند السماء تحت نظر حكومة البعث. خرافات القرعاوي فاقت كل التصورات، طلع يقول أنا المهدي الحقيقي واسمي علي بن أبي طالب أخو الحسن والحسين. هاي شلون رهمتها؟ يقول لقمة القاضي جبرائيل أخذ نطفة من الإمام علي وبويضة من الزهراء واحتفظ بها فوق بالسماء. استغفر الله العظيم، يا رب لا تؤاخذنا بنقل هذا الكلام. بس شوفوا العقول الجاهلة وين توصل بيها الأمور وتصدق هيج مصايب. وبعام 67 زرع جبرائيل البويضة المخصبة برحم الحجية أم ضياء، وصار ضياء ولا تخرج قبل أن تكتب سبحان الله. وبعام 2006 سافر للهند، ولما رجع قام يجمع الناس ويذبح لهم صخلة ويطلع منها لحم مشوي، بس ممنوع ينوكل، ويقول للشخص راح أجيك بالمنام ولازم تؤمن بي. نفس شغل علي محمد الباب. وبنفس السنة وزع كتابه قاضي السماء المليان بالهذيان، نفس شغل علي محمد الباب إذا شايفين الجزء الثاني. وبنفس السنة وزع كتابه قاضي السماء المليان بالهذيان وين؟ مدينة النجف. وبدأ صديقه المقرب أبو علي الشيباني من خلال قناة شهرزاد يتحدث باستمرار ويلمح عن قرب ظهور الإمام المهدي. وبالعام 2007 وصلت معلومات للدولة عن تخطيطه للهجوم على النجف يوم عاشوراء، واحتلال صحن الإمام علي وإعلان الظهور المقدس، وقتل المراجع لأنهم أكبر عقبة أمام ظهور المهدي. قررت الدولة توجه ضربة استباقية وأرسلت قوة عسكرية محدودة للزرقاء، بس تفاجأت بكثافة النيران وتطور أسلحة جند السماء، وبقت المواجهة لمدة يومين وتدخل بيها الطيران. تم قتل ضياء القرعاوي و260 من أتباعه، وانتهت المعركة بصدمة الحكومة لوجود معسكر كامل بين البساتين يكفي لإدارة حرب طويلة ولتدمير مدينة النجف بالكامل. السابع، إمام البالتوك أحمد إسماعيل قاطع. هذا ناكر الجميل، درس في كلية الهندسة جامعة البصرة، ومن تخرج قال ما كنت محتاجها، وبعدين سافر للدراسة بحوزة النجف وهم قال ما كنت محتاجها. المهم دخل النجف وقت الحملة الإيمانية للقائد صدام، وقبل السقوط أعلن بمساعدة زميله حيدر مشتت أو منشد إنه اليماني الموعود. القاطع ما جاب شيء جديد عن اللي قبله، جماعته يأخذون ويجيبون برواية موجودة بكتبنا يسموها رواية الوصية. إنه هدفنا هو رواية الوصية المقدسة. الوصية المقدسة ويضعها وصية رسول الله في ليلة وفاته. ماذا قالت عن المهديين؟ قالت أوصياء. اللي يسمعهم يقول هاي الرواية الوحيدة اللي بيها وصية بكتب الحديث، بينما عندنا مئات الروايات تحمل وصايا. وإذا سألتهم إيش عجب تشوفون هاي بالذات وما تشوفون غيرها، شنو اللي بيها يدل على صاحبكم؟ يجاوبوك إذا أكو واحد غيره يقول هاي الرواية تخصه، وأنا ليش ما يجي؟ لا حبيبي، عوف البالتوك وراجع سلسلة قراصنة الدين، راح تشوف هواي إجوا قبلك وهواي يجون بعدك، وكل واحد ملزم برواية ويقول تخصنا. ومثل مدعي البابية اللي شفناه بالجزء الثاني، القاطع يشتغل بالاستخارة، وإذا طلعت مو زينة صفي نيتك وتعال. جماعة القاطع يستفزون الناس البسطاء بكلمة آل محمد، ويكثرون عليك روايات من بعد روايات بدون أي ربط بالموضوع، وبس تسألهم وين الربط أول كلام يواجهوك به أنت ترفض روايات آل محمد؟ أنت ما تقبل كلام آل محمد؟ يا أخي صلوات الله على آل محمد اللي صارت رواياتهم العظيمة بيد الدجالين. وعلامات يعرف بها الإمام من آل محمد، كما أخبر آل محمد في عام 2002 المتبعين لآل محمد صلوات الله عليه صادقة بآل محمد. أرى رؤية. القاطع مرشح لدخول موسوعة جينيس كصاحب أطول ختم بالعالم، يعني إذا ختم لك ورقة تحتاج نص ساعة حتى تقرأ. بقية آل محمد: الركن الشديد أحمد الحسن، وصي ورسول الإمام المهدي إلى الناس أجمعين، المؤيد بجبرائيل، المسدد بميكائيل، المنصور بإسرافيل، ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. طبعا وصورة نجمة اليهود قصة ثانية. واضح من هاي الألقاب جاي مهد لإعلان نفسه الإمام المهدي. قولوا علي مخبر وانتظروا، خصوصا بالفترة الأخيرة أضاف لقب لنفسه وهو القائم، وما ترك أي شيء للإمام المهدي. يا ولد مو تقول المهدي أبوي، بعد إيش خليت لأبوك يا وكيح أنت. الغريب كل هاي الألقاب والمفروض يملأ الأرض قسطا وعدلا، وهو مثل قائل ببرنامج المحادثات الصوتية البالتوك، والطريقة الوحيدة للتواصل بينه وبين أتباعه هي برنامج. مع السيد أحمد الحسن مباشر قبل أسبوع تقريبا في برنامج البالتوك في غرفة أنصار الإمام المهدي. يعني ممكن أي هكر شاطر ويقلد أصوات يقدر يهكر مولانا الركن الشديد ويسرق المنصب منه وتضيع الشيعة بشربة باسورد.
جماعته هم انشقوا حالهم حال بقية الحركات المنحرفة. قبل سنوات انشق عنا صديقه حيدر مشتت وسمى نفسه القحطاني، وأعلن بأن القاطع دجال وفيلم اليماني كان ترتيب بيناتهم. بقية جماعته بالسنوات الأخيرة هم انشقوا جماعتين، جماعة مكتب النجف بقيادة حسن الحمامي وجماعة أوروبا أصحاب الرايات السود. لحظة فيديو إعلان الانشقاق شايفه ولا لا؟ هذا فيديو انشقاق الرايات السود. عوفك من هاي الدنق السود ما أدري وين ياكلون. شوف الاسم داعشي، شوف الشكل داعشي، شوف الحركة داعشية، وهذا الشغل باسم الإمام المهدي. وين؟ بأمريكا وأوروبا. إذا شايف إيحاء متعمد للربط بين الإمام المهدي وبين داعش أكبر من هذا اكتبه بتعليق، وعود لا تنسى اللايك، مو هذا هذا، والاشتراك فد مرة. عموما هسه اتباع القاطع يقولون انتم ما عندكم ادله وبس تستهزئون. زين، اذا هالقد يحبون النقاش العلمي يروحون يجاوبون مركز الدراسات التخصصيه للامام المهدي اللي فند خرافاتهم بالادله والروايات. هناك نقاش علمي وهادئ، وهذا الميدان يا حميدان. هذه حكايتنا وقراصنه الدين، ومن تصفن لها تترحم على ترامب والحقيبه النوويه. على الاقل ما بيها تشويه لاسم الامام المهدي وعمامه رسول الله ولا طعن بالحوزه العلميه. بس على فكره فلوسهم منين؟